السلام عليكم، كيف حالكم؟ اليوم طلعنا رحلة على الغابة. يلا هسه. هاي محمود. انا هسه راح العب انا وامي طابة. هاي زوزو بتتمرجح. استنى نصور البنات. اصبر اصبر اصبر، الشمس ما كانت موجودة، هسه اجت والله. هسه لما انتوا اجيتوا يعني والله نكون نورتوا. قصده انه انتم بتنوروا القناة، يعني اعملوا لنا اشتراك بالزر الاحمر تحت. كل مرة بدي احكي لكم اعملوا لنا اشتراك لو سمحتوا، اعملوا لنا لايكات. كيفك يا زوزو؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ حلوة رحلة الغابة؟ ما فيها. انتبهي تمشي لحالك بالغابة لا تضيعي. طلع. انا وامي. طبعا محمود وين بمشي وسيم بلحقه. نزلت تحت تحت بدي استكشف المكان. امشي وراه. ولا وسيم جاي وراي. زي خياله. ماسك القزاز وبلحق وراي. والله لما انا سمعت صوته حشوب وراي التمست اركض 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 اركض، ولا اطلع وراي التمست وسيم. يلا يلا شوط لك وشوط. يلا استنى، يلا شوط. وسيم الشرير شاط الكرة لتحت. ليش يا وسيم شطها لتحت؟ ايه؟ جول؟ هاي شايفينها. ابعد شوي. طب يلا شوط لمحمود، لمحمود. حضر حالك يا محمود. 4 مرات يشوط الطابة تحت ومحمود يلحقها. وسيم الشرير. طبعا زوزو قاعدة على هالمرجحة، جيبوا لي شبس، جيبوا لي مي، ماما وقعت قعديني، ماما بدي انزل. صح؟ متى رح نخلص؟ طعميني. ما شاء الله ما شاء الله، انا الأميرة، طعميني. صلاة النبي عني ما أحلاني. وسيم يلا شوط لي، شوط لي وسيم، شوط لي الطابة. يلا روح شوط. علي علي هون، علي علي هون. يلا خلص دورك. يلا. تعال تعال. وين راحت جوري؟ هي جوري، هيها شايفينها. جوري بلاش تضيعي. وين رايحة؟ وين رايحة جوري؟ هيها شايفينها. تعبت جوري من لعب الطابة. يلا زيت. والله اني شاطرة طلعت. اوه طارت طارت، جيبها جيبها، طارت. نزلتها تحت ولا اصحى دير بالك. تعبت يا. وين شو؟ جيبي جيبي بسرعة بسرعة، خذيها. ايوه عيني. يلا الحقيه، قومي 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 الحقيه. طلع زوزو. زوزو بعالم موازي. والله ما نلعب. ايه ماشي والله ياخذها مني. طب روحي خذيها، روحي روحي خذيها. ما بدي. يلا تعالي تعالي هلا بشوط لك، تعي. نضل حردانين. انت بتجتي. طب يلا تعالي قومي يلا، ما انا بدي اياك تصيري قوية باللعبة، تجيبيها لحالك. يلا قومي. محمود محمود شوط لي يلا. هلا دور جوري تلعب معي طابة. جوري وسيم شوط لجوري. ايوه يلا شوط. ايوه يلا شوطي لي. يلا جيبيها. والله اني طلعت شاطرة. استني يلا جيبي جيبي جيبي. برافو برافو. يلا تعبتي؟ بدك تكملي؟ تكملي؟ يلا 1 اثنين، وقفي هناك. طلع هاي، ايش بدك؟ مرجح لحالك، ارفع رجلك لفوق ونزلي. يلا لحالك، مش فضيلك. وسيم وسيم دع زوزو يا وسيم، بس يا جوري. وسيم دع زوزو، بدي اشوف كيف بده يدعك. انا خايفة توقعيه. باي. دعت زوزو، احكي لها اسم الله عليك. اسم الله اسم الله اسم الله. قوم قوم وسيم، احكي لزوزو باي. وسيم تعال، احكي لها باي. هون اقعدك. يلا تعال. اقعدك. يا حرام، هو بده يتمرجح اصلا، له زمان بستنى فيكي. تمرجح؟ طب يلا انزلي يا زوزو، خلنا قاعدة. استنى. عادي. هاي وسيم قاعد على المرجحة، حلوة؟ احكي هيلا هوبا، احكي هيلا هوبا. لا زوزو حطي ايدك ورا ظهره ودعي شوي شوي، مش من هون، من هون بوقع. وقفي وراه ودعي. ايوه شوي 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 شوي، لا تشدي. احكي هيلا هوبا. بحكي هيلا. هاي جوري اجت تتمرجح، غيرنا موقع المرجحة، كانت هناك سويناها هون احسن. نخبط فيها، نخبط. كل الشجر مايل، مش لاقيين شجرة كويسة. حركي رجلك فوق وتحت. زي ادعيك؟ دعيها يا زوزو، روحي. لقيت وحدة. جوري هي على جنب. استني شوي. ما عاد ما عاد خلاص. استني شوي شوي، لا جيت اصور زوز عملت انهيار. يلا وسيم تعال. يلا شطيني شطيني. شطيها شوي شوي، مش حامي. يلا شوطي شوطي، خلي هو يشوط يجرب. شوي شوي يا زوزو. يلا روحي نزوزو، روحي نزوزو، شوط لزوزو، شوط لزوزو. شوط لها. شوط لزوزو. زوزو قربع وسيم عشان يعرف يشوط. اوه يا عيني. زوزو وقفي بعيد، وقفي بعيد هناك وشوطي. طاشة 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 بين محمود ووسيم، طاشة. تعال وسيم نلعب طخ، تعال تعال. حرد حرد. يلا وقف هناك. نلعب منافسة، اللي بتسحل عليه الطابة هو اللي يلا جيبها. كيف تتمرجح؟ تتمرجح على جنب. خبطت في زوزو. قد ايش زوزو جابت الطابة؟ ابصر وين راحت زوزو يا محمود؟ نزلت تجيب الطابة، وين راحت؟ مش عارف. محمود وين راح؟ وين انا؟ ماما محمود، ماما محمود، ماما محمود. نروح عند تيتا وبابا وكذا. دب. خليني اركض عند تيتا. زوزو وينك يا زوزو؟ زوزو وين راحت هالبنت ولك؟ زوزو عاد قلت لها ما تبعدي بالغابة. زوزو محمود وين حاط؟ زوزو. اي صوتها؟ صوت صوتها. هيا. وين كاينة انت؟ وين كاينة؟ وين؟ ضلينا امشي تحت تحت الف في هاي الغابة. ضلتني اناديك ونار. ثاني مرة لا تمشي لحالك يا زوزو. طيب مع بعض بنمشي. يلا على المرجحة يلا. ثاني مرة لا تمشي لحالك وتضيعي بالغابة. ماشي؟ يلا. هاي زوزو تتمرجح بعد ما زوزو نزلت تجيب الطابة، هيك نزلت لتحت شوي، قعدنا ندور عليها. ما تبعدي تاني مرة. okay ماما؟ هون حوالينا العبي، الغابة كتير كبيرة. هاي جوري، بتعرفي انه زوزو اختفت تحت، قعدنا ندور عليها وانتي بتتمرجحي هون كنتي. اخيرا روحنا على البيت من بعد يوم متعب بالرحلة. تعبتوا؟ زوزو تعبتي؟ فكيت شعري. تعبوا البنات، وجرة واحد فكت شعرها. وسيم ايش؟ وسيم إذا زعل. تعبت؟ زعلان. وسيم زعل. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو. متابعينا اعملوا لنا اشتركوا بالقناة على الخط، على الزر الأحمر هون تحت، تحت القناة في زر أحمر مكتوب عليه اشتراك أو subscribe، اكبسوا عليه واشتركوا بقناتنا وادعمونا واعملوا لنا like، صح؟ وطبعا مع السلامة. استنوا بدي أحكي لكم شغلة. بدي أحكي لكم شغلة. صح أنا ضعت اليوم وصرت أنادي عم محمود وجوري بتتمرح. ليه ما انتبهت علينا جوري؟ جوري كانت تلعب بالمرجحة ملتهية، صح جوري؟ okay ويلا مع السلامة متابعينا. وسيم سكر على الكاميرا. سكر على سكر على الكاميرا. like واشتراك. قلت لهم يحطوا لنا like واشتراك لانهم بحبوكم. طبعا انا برخي كثير. جوري بترخي شعراتها. يلا سكري على الكاميرا وقولي لهم مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة.